نشوفو الطابلو ديغريسيف. هاد الطابلو ديغريسيف هو اللي كيتحط بزاف. ردوا معايا البال. دونك الطابلو ديغريسيف كيفاش كيكون؟ باش نقدر نخرج الطابلو ديغريسيف شي حوايج خصني نكون عارفهم، بحالاش خصها تكون عندي الفالور دوريجين. نورمالمون في الطابلو كونستون ديك الفالور دوريجين ياك كتسمى في الطابلو ديغريسيف هي الفالور نيت ياك ديالاش دامورتيسمون ديال ديبي د بيريود. نورمالمون انا في الطابلو كونستون كنلقى الفالور نيت دامورتيسمون ياك ديك الاخرى دوك ديال فان بيريود. دونك راه حتى الفالور دو في الاول كتكون ديبي د بيريود، هذيك فين ا ديال فان بيريود وهذه ديال ديبي د بيريود. دونك الفالور دوريجين غتولي هي الفين ا ديبي د بيريود. دونك كيما الطابلو الاخر تكون هنا لي زاني ولا البيريود ياك. مثلا واحد الماتيريال تشرا في 2010 ياك في شهر 5، ولا مثلا شرينا في شهر 5 في 2011 شهر 5 في 2011. دونك هنا غنفهمو شناهي البروغاتا طومبوريل، يعني ما كناخدوش العام كامل، كناخدو شحال خدمنا بداك الماتيريال. شرينا واحد الماتيريال مثلا شرينا واحد الماشين ياك. كيما كانت ديك الماشين دونك شريناها دخلناها لونتربريز. دونك شريناها ب60,000 درهم. دونك لي زاني اش كنا الفالور دوريجين هنا اش غتولي هي الفين ديبي د بيريود، يعني بشحال شريناها في الاول. شريناها ب60,000 درهم. امتى شريناها؟ شريناها في 5 في 2011. دونك في 2011 شحال دوزت عندي؟ في 2011 دوزت شهر 5. كنبدا من شهر 5 كنحسبو شهر 5 6 7 8 9 10 11 12. دونك شحال دوز عندي؟ دونك ديما تنخليكم الوقت تحسبو 8 موا. دونك دوز عندي 8 موا. دونك هنا كنجيو كندير 8 موا. انا مثلا عطيني هما ان لا دوغي دو في، شحال عاش هاد الماتيريال، هاد الماشين شحال عاشت في لونتربريز. عاشت حيت حتى الماتيريال بحال بنادم عنده بداية ديالو، ديماراج ديالو، عنده الديكلان ديالو ولا الوقت فين كيموت. دونك ان عندي مثلا 5 سنين. دونك 2011 عاش 8 موا. دونك هنا لوطو غنسميو هنا لوطو غوتوني. دابا تفهمو كيفاش. هنا كيكون لانويتي ولا بيان كيما قلت لكم لامورتيسمون ولا بيان دوتاسيون دامورتيسمون، يعني بشحال الدوطا لامورتيسمون. هنا الكيمول دامورتيسمون. هنا الفينا فان بيريود. هنا فين خصكم تردو البال لوطو. لوطو هنا كيكون هنا لوطو كونستون. طابلو تقدروا ديروه كيف ما بغيتو. برانسيپ هو خصكم تحافظوا على دوتاسيون دامورتيسمون لانويتي و لوطو غوتوني، سكي est important pour vous. دونك كونستون هنا ديغريسيف خصها. دونك كيما كنا كنعرفو في الاول ملي كنبغيو نحسبو لوطو كونستون، حيت باش نقدر نحسب لوطو ديغريسيف خصني ديجا نحسب الكونستون، حيت بلا ديغريسيف ما نقدرش نحسب الكونستون. دونك الكونستون كيفاش تندير؟ دونك جو في كيما كنعرفو لوطو ايكالا 100 sur n. دونك 100 sur 5 ça donne 20. دونك 20%. دونك هنا 100 sur 5 50 كاملة كنديرها في العام الأول كتخرج هي 20%. دونك لوطو ديغريسيف كنشوف كنرد البال لهاد ان. إلا عندي من 3 سنين، إلا عندي من 3 سنين حتى 4 سنين كنخدم بواحد الكويفيسيون ديال 1,5. إلا عندي 5 سنين حتى 6 سنين كنخدم ب2. إلا عندي 6 سنين بلوس كنخدم
3. دونك هنا شحال من عام عندي 5 سنين. دونك اش غندير؟ غنخدم بهادي ما بين 5 سنين 6 سنين، يعني جوج. غنضرب دونك باش كنلقى لوطو ديغريسيف. لوطو ديغريسيف شنو كيساوي؟ كيساوي لوطو كونستون هذا اللي خرجنا فوا الكويفيسيون. ها وانا شحال من عام عندي 5 سنين. دونك جو في 20% فوا 2 اللي هي الكويفيسيون هادي. دونك غتعطيني 40. دونك ديغريسيف ما كيتبدلش، فيما تلقاو 40 ديرو 40 هنا في كاع لي زاني 40 كامله ديروها كامله هنا. دونك انا هنا خصني نكمل 5 سنين، خصك تكمل لي هنا 5 سنين. دونك 2011 شحال عاش الماتيريال؟ 8 موا. 2012 عاش عام كامل. 2013 عاش عام كامل. 2014 عاش عام كامل. 2015 شحال كملت انا؟ انت 8 موا هنا نحسب بعدا هادو ان عام وعام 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 4 سنين، وهنا 8 موا باش نكمل 5 سنين. شحال باقا ليا؟ باقا ليا 4 موا، يعني غندخل في 2016 غندير 4 موا. دونك الا حسبنا 1 2 3 4 سنين، هنا 8 موا 8 شهور. 8 شهور زائد 4 شهور هي عام. دونك كملنا 5 سنين. دونك هنا بقات 4 موا. دونك سي باينه. دونك هنا لوطو غوتوني زعما هو لوطو اللي ابري واحد الكونفرونطاسيون اونتر ديغريسيف والكونستون، واحد المواجهه ما بين هذا وهذا. دونك انا تنخدم بالكبير. شكون اللي كبير؟ 20 ولا 40؟ 40. دونك كنرجع كنخدم ب 40 حتى هي الكبيره، كنخدم ب 40 40%. دونك هنا عندي البروغاتا طومبوريل. ما غاديش نضرب في العام، ما غنضربش في 12 موا كامله حيت عندي غير 8 موا. اش غندير؟ غندير الفالور دوريجين فوا لوطو. الفالور دوريجين هي 60,000 فوا لوطو اللي هو 40 فوا 8 موا. ما عنديش عام كامل. الماتيريال شريتو في شهر 5، يعني دوز عندي غير 8 شهور في 2011. عاش غير ما عاش عام كامل حيت شريتو في شهر 5 في 2011. دونك تنقسم على 1200. علاش 1200؟ حيت هنا عندي الشهور. كون كان عندي العام غنقسم على 100، ولا بغيت نقسم على 1200 واخا عندي العام غنزيد عام، غنزيد 12 موا ونقسم على 1200. دونك راه باينه. دونك غي خرج ليا لانويتي اللي غتخرج ليا هنا. دونك هذاك اللي غيخرج هنا غنحطو هنا في لامورتيسمون، في الكومول دامورتيسمون. دونك والفينا بيريود هنا اش غندير؟ غندير الفينا ديبيت بيريود موان الكومول دامورتيسمون تعطيني هادي. دونك مفهوم. نجيو للعام الثاني. دونك هنا خصني نقسم في الكونستون. هنا ردوا البال هنا فين كاينه الخدمه. هنا عندي جوج دو سوليسيون باش نخدم. دونك يا نخدم بالشهور يا نخدم بالاعوام. دونك نديرو مثلا بغينا نخدمو بالاعوام. دونك انا هنا في هاد العام الاول حيدت 8 موا. دونك شحال بقى عندي؟ بقات عندي 4 سنين و 4 موا. ها دونك اش غندير؟ غنقسم على 4 سنين و 4 موا زائد 4 موا. الا عندي الشهور وبغيت نرجعهم اعوام كنقسم، يعني غندير 4 على 12 باش نرجعهم. دونك غندير 100 على 4 زائد غتعطيني واحد العدد هنا. داك العدد الا كان كبر من هذا غنخدم بهاد العدد، ولكن مثلا هنا عندي 40%، يعني الا لقيتو باقي ما كبرش من هنا غنخدم بالكبير بهذا اللي غيخرج ليا. دونك هادي فهمنا. دونك 100 على 4 زائد الا بغينا نخدمو بالشهور مثلا شحال عندي 5 سنين. 5 سنين بالشهور الا بغيت نرجع الشهور غندير 5 فوا 12 غتعطيني 60 شهر. 60 موا. 60 موا حيد منا 8 ديال هاد العام الاول شحال بقات؟ دونك هداك الشيء اللي بقى هو اللي غنشد 1200 وغنقسمها على داكشي على 52 على 52 موا غتعطيني شحال غيبقى هنا. دونك الكبير كنبقى خدام به. تفهمنا؟